السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. بعض الملحدين بيسألوا أين يأجوج ومأجوج، بيعتبروه سؤال صعب. في البداية السؤال ده بيبين الفرق بين السؤال الإيماني والسؤال الإلحادي. السؤال الإيماني بيطرح إشكالات في عمق الإلحاد، إشكالات لا تبقي للمبنى الإلحادي حجرا فوق حجر، إشكالات جوهرية، زي مثلا سؤال: كيف تفسر أيها الملحد ظهور الكون بهذا الضبط والإتقان بدون مسبب؟ كيف تفسر ظهور الحياة من اللا حياة والعشوائية بينما أنت في قمة تقانتك وعلمك لا تستطيع أن تنتج ولو أبسط صور الحياة؟ كيف تفسر ظاهرة النبوة وأدلتها التي لا حصر لها؟ دي بعض الأسئلة، ولا أدري كيف ينام الملحد ولا يملك لها جوابا. أما منتهى السؤال الإلحادي فهذا النوع من التحديات: ما هو لون كلب أهل الكهف؟ أين يأجوج ومأجوج؟ ما هو اسم ابن خالة بلقيس؟ أما جواب سؤال أين يأجوج ومأجوج، نعرف الأول بس مين هم يأجوج ومأجوج. يأجوج ومأجوج كما ورد في النص الصحيح أمة كبيرة جدا من الناس هيخرجوا في آخر الزمان. الأمة دي بتؤمن بالفلسفة المادية، ملحدين، بينكروا النبوات، هيخرجوا من كل حدب بالتزامن مع انهيار السد الذي بناه ذو القرنين، وده لا يلزم منه انهم هيكونوا خلف السد طوال المدة دي كلها، لكن انتشارهم بصورة مرعبة هيكون بالتزامن مع انهيار السد. وده بالمناسبة كلام كبار أئمة التفسير زي الإمام المفسر السعدي اللي ألف رسالة في هذا الموضوع. طيب واحد هيقول لك بس احنا عندنا أثر إن يأجوج ومأجوج بيحاولوا يفتحوا السد كل يوم، ومش بيقولوا كلمة إن شاء الله لغاية ما يأتي يوم يقولوا فيه هذه الكلمة، وأول ما يقولوا إن شاء الله هيخرجوا من خلف السد. طبعا هذا أثر ضعيف. وفي أول تعليق في هذا الفيديو هنقل لكم دراسة حديثية متكاملة في ضعف هذا الحديث. فيأجوج ومأجوج هتظهر فتنتهم الكبرى قبل يوم القيامة بالتزامن مع انهيار السد، وفتنتهم الكبرى هي فتنة مادية إلحادية. وأظن أنتم ملاحظين انتشار الإلحاد هذه الأيام عالميا، وانتشار الإلحاد عالميا قبل يوم القيامة هو من علامات النبوة. ورد في أحاديث كثيرة انتشار الردة الكبرى قبل يوم القيامة، انتشار الإلحاد عالميا حتى لا يقال في الأرض الله الله. يأجوج ومأجوج من كتر إلحادهم هيتحدوا الله سبحانه وتعالى بالعلم وبالسلاح اللي معاهم كما ورد في أحاديث كثيرة، والسلاح بيكون بحسب الزمن اللي هم فيه. والحديث استخدم لفظ الحربة لأن ده ما يفهمه المخاطبون بالنص الشرعي. وهنا فائدة للشيخ السعدي رحمه الله، وهي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كثيرا ما يمثل للناس بما يفهمون، خصوصا في الأمور التي لم يشاهدوها. فإخباره صلى الله عليه وسلم برميهم بالنشاب والحراب إلى السماء دليل على قوتهم الكبرى في ذلك الوقت، وأنهم وصلوا بهذه المخترعات إلى الأفق وإلى السماء. فالخطاب يكون بما يفهمه المخاطب بالنص الشرعي. المهم الخلاصة إن يأجوج ومأجوج هينتشروا في آخر الزمان وهيكونوا أهل إلحاد، وده بالتزامن مع انهيار سد ذو القرنين. في عندنا أدلة كتير من النص الشرعي إن يأجوج ومأجوج موجودين بيننا الآن، وإن انتشارهم الكبير سيكون في آخر الزمان بالتزامن مع انهيار السد. من بين هذه الأدلة تلك الأحاديث التي تشير إلى أن يأجوج ومأجوج لهم انتشار صغير قبل الانتشار الكبير، هيحصل ويهاجموا العرب كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ويل للعرب من شر قد اقترب. إذن هيكون في هلاك في العرب على يد يأجوج ومأجوج. وفي الحديث قالت زينب رضي الله عنها: أنهلك وفينا الصالحون؟ إذن هذا هلاك صغير سيحصل قبل الانتشار الكبير. في الانتشار الكبير لن يكون هناك صالحون. إذن النبي صلى الله عليه وسلم يتحدث عن هلاك صغير سيحدث في العرب قبل الخروج الكبير ليأجوج ومأجوج. يقول بعض علماء المسلمين أن هذا الهلاك حصل سنة 656 هجرية عندما هاجم التتار المغول بلاد المسلمين، وبالفعل أحدثوا هلاكا كبيرا في العرب، حتى أن ابن الأثير في كتابه الكامل في التاريخ
قال: كيف أكتب نعي الإسلام والمسلمين؟ يا ليت أمي لم تلدني. قال القرطبي في تلك الأحداث: كأنهم يأجوج ومأجوج أو مقدمتهم. طيب السؤال هنا: أين يقطن يأجوج ومأجوج هذه الأيام؟ الأحاديث التي وردت في صفتهم الشكلية مطابقة لسكان منغوليا والصين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم تقولون لا عدو، وإنكم لن تزالوا تقاتلون حتى يأتي يأجوج ومأجوج عراض الوجوه صغار العيون صهب الشغاف، ومن كل حدب ينسلون كأن وجوههم المجان المطرقة. الصفة الشكلية معروفة: عيونهم صغيرة، شعرهم أسود محمر، من كل حدب ينسلون، من كل مكان مرتفع بيأتوا. وانتوا عارفين ان هذه المناطق فيها أعلى مرتفعات في العالم. كأن وجوههم المجان المطرقة، وشهم تحس انه مطبوع، ما فيهوش بروزات كتير، تحسه صبة واحدة. المجان المطرقة زي الترس. دي صفاتهم الشكلية وجغرافيا بلادهم. اما الاعداد فالكتاب المقدس بيخبر ان عددهم سيكون مثل رمل البحر، وده ورد في سفر الرؤيا اصحاح 20 عدد 8. المعلومة الخطيرة هنا ان اكبر نسب الملاحدة في العالم موجودة النهاردة في المناطق دي. الصين نسبة الملاحدة اكتر من 93%، نسبة مرعبة، مفيش زي الصين في الأعداد ولا في النسبة. الصين دايما رقم واحد بنسبة لا تقاس بغيرها في كل دول العالم في أعداد الملحدين. وأي تغير مناخي يحصل للأرض ممكن يعقبه انتشار مهلك للناس دي في كل أصقاع الأرض. وطبعا انتوا عارفين النظام الغذائي للصينيين نظام مرعب، دول بياكلوا رسميا الأجنة بتاعتهم. المهم رسالة هذه الحلقة أنه لا يوجد نص واحد صريح صحيح في أن السد سيظل مانعا ليأجوج ومأجوج من الخروج، وإنما لن يظهر فساد وتخريب هؤلاء إلا بالتزامن مع انهيار السد. وزي ما قلنا عندنا أدلة كتير على هذا الكلام. أحد هذه الأدلة قول النبي صلى الله عليه وسلم: تقاتلون يأجوج ومأجوج، بينما في الخروج الأخير بتاعهم لن نقاتلهم ولا قبل لأحد بهم أصلا. وأيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم: ويل للعرب من شر قد اقترب. والحديث في البخاري، والحديث ده بيفيد أن يأجوج ومأجوج هيخرجوا خروج يسير للإفساد قبل الانتشار الكبير، وهيحصل قتال بيننا وبينهم، وهذا الكلام قبل الانتشار الكبير. وده كله بيدل على أن يأجوج ومأجوج ليسوا خلف السد حتى الساعة. وكل ما قلته في هذه الحلقة هو مجرد اجتهاد وفق ما بين أيدينا من نصوص، والعلم عند الله عز وجل. هل هم عرق مغولي صيني معين؟ الله أعلم. لكن النصوص لا تمنع من هذا الاجتهاد. في معلومة صغيرة قريتها من أيام، وهي إن كل 200 شخص في العالم فيهم واحد بينتهي نسبه إلى جنكيز خان، مع إن جنكيز خان كان من 800 سنة بس. ده عرق واحد بسيط. ولما حاولت اليابان إنها تغزو الصين في الحرب العالمية الثانية، ضحك ماو تسي تونج، قال لهم لو كل جندي ياباني احتل قرية من قرى الصين هيخلص الجيش الياباني كله، وهيفضل عندنا ثلثي قرى الصين غير محتلة. فدي أعراق متنوعة، لكن العلم عند الله وحده. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا الحكمة. فالله وحده يعلم كل هذه الأمور، ويعلم بزمن حصولها ومن هم بالضبط أهلها. والسلام عليكم.